يا درا ولا راهي واجدة ولا لا؟ لا الحاجة، على بالك بالعرس؟ ما على باليش بالعرس هذا، جات للعرس عرضوني. ابا بابا بابا بابا، جماعة ما تعطولهاش dialogue، بصح عطوا لها الحلوة باش ما تفضحناش. جعفر، نبداو. عمري طايب ليلي طالب فيه لو مليار، اي دايب دايب قلبي دايب عمري دايب ليلي طالب فيه تبريد طول دير الغمر وداير دير داير حبل زينة نص نهاري داير الغمر وداير دير داير عشق زيني موت والله يا اللهم صل على النبي، اللهم صل على العروسة. الله الله، اعطونا الصغاريت عليا البنات، اللهم صل على سيدنا محمد. Allez, je veux l'ambiance, ambiance, allez, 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 tout le monde. Allez, allez. هي في راسك بعد غيرتي مانيش مفهولة، انا اسمع في عيلة. هي في راسك بعد غيرتي يصير الغير عمر الأحرار في قبور اللي صار في قبور اللي صار في الغير عمر الأحرار. بصح ما قمرش عندي الخيار. Allez, on groupe la cour, hein. واش الخير هذا؟ واش مازلنا ندور غير في هذيك الحكاية؟ فاهمين؟ زعما تمسخريش بيا، كيفاش غنى الخير هذا؟ فهميني فهميني، زرت التحية هذا. مش نقرا في الغنية. هيا. اش كاين؟ اش بك؟ اش كاين؟ كي غنيت على هذاك الخير. لا، واش كاين؟ خليني على الخير يا داني. اش بيه الخير؟ اش بيك اسمع، واش كاين؟ كي غنيت على الخير زعف. شكون الخير؟ fiancé تاعي الاول الخير. علاش؟ Sincèrement, sœur, moi je connais pas votre vie, hein, excusez-moi. Moi je connais pas votre vie. Je sais que faire la joie chez les gens. Je suis désolée, désolée, désolée. زواج ارزاق ma sœur، زواج ارزاق، مكاتب الله. المراة يخطبها مليار راجل يديها واحد، ما نتمنى على حتى واحد. Mais désolée, je ne sais pas la cause. هذا اللي كاين كاع خيرتي غير الخير. Là, je connais pas votre vie. Je ne suis pas là pour vous غني واش حبيتي، ما تغنيليش برك على الخير، fiancé تاعي الاول الخير. C'est logique, au fait. Tu sais, moi, je comprends les sentiments. صح الصبر حدود. Moi, je ne peux pas connaître la vie des gens. Je ne suis pas là pour gâcher la fête. راني هنا باش يفرحوا، non le contraire. J'espère que tous les invités راهم فاهميني. غني واش حبيتي، غني يا واش بنت حبيتي، ما الناس، يا تغنيليش على بنت الخير. الناس، يا بنت الناس، moi je suis pour rien. Moi, je suis pour rien. Je suis désolée, mais vraiment. لا إله إلا الله سيدنا محمد. لا، c'est bon، وراهي اختو، وراهي اختو، وراهي اختو. خلاص يبان خويا، ما على بالهاش هي شكون الخير. معليش، ما على بالناش، حنايا ما عندناش livret de famille تاعكم. Je suis désolée, je sais plus quoi dire, vraiment. C'est bon, on termine. On part, on part, c'est bon, on part. لا نروح هاد العرس تاع العروسة. لا، ما كاش حاجة، ما كاش حاجة، ما فيها والو. نقول لك حاجة، دوك نقول لك أنا مانيش بحال الناس. لا، c'est bon, c'est bon. لا لا. كنت نغني على كاس. Je peux avoir les prénoms ما نقدرش نغنيهم. Donc c'est très possible نقول اسم. في حياة. هذه في حياتي انا ما صراتليش. ما كاين والو اسمع. صاير. ما صراتليش على cœur، سمحي لي، على بالك واش حبيتي؟ انا وحده sensible عليك يا بنت الناس، je suis pas là pour gâcher. فهمتيش؟ عرسي، نتزوج مرة في حياتي، مانيش حابة يخسر لي عرسي برك، فهمتي؟ ما تخسروليش عرسي، هذا واش. Je n'ai jamais fait ça، على بالك moi de ma واش vie. حبيتي؟ ما تخلينيش. Tout ce que je sais faire, c'est donner de la joie aux gens, sans plus. يفرحوا. Sans plus. اسمع اسمع. شحال اسمع، ما كاين والو خلاص، ما كاين والو، مع السلامه، ما كاين والو، خلاص خلاص، نحن غير هذا وخلاص، ما كاين والو. لا لا، يجعلها خير من الفوق. على خير. حاشا الوالي صالح، والله العظيم c'est لا لا لا، خلاص اسمع، c'est bon خلاص، طيب. C'est bon. طيب، كلمة كلمه. والله سيدي محمد رسول الله. عندنا جاك اسمه صياد. J'arrive pas à croire. مراد، انا مانيش نضحك، mais au contraire, moi, si tu veux savoir la vérité, voilà. اسماء دارت dégât كبيرة كي غنات على الخير، و surtout زاد طاحت مع عريس غيور من الكبار. يا درا مرتو كيما هو ولا لا؟ لا، وكما يقول المثل ما يتشابهوا حتى يتزوجوا. Je suis pas bien, je suis obligée de faire plaisir aux gens. مسخرة مسخرة. زيد لي تاع المصطفى، كمل لي. شو عندكم كنغني زعما تعيب تندم، قلب الدنيا عليها. عادي عادي. تعيب تندم اختي، نقدر نغني تعيب تندم، معليش. والله العظيم غير je vous demande، راني خايفة نغني غنية. شوفي غني واش حبيتي، ما تغنيش على الخير. واش حبيتي؟ حاشا الولي الصالح. نعم. نحيها ال programme كاع، حاشا الولي الصالح. نذبح حناكي غني. Bien sûr. هيا. هبه. إن شاء الله, cette chanson, elle sera pas dédiée pour les mariés, ما تكونش إن شاء الله فعل عليكم. يا أسماء أختي، واش نقول لك؟ Normalement, il a choisi Asma, il a beaucoup de chance. Je suis بالك prétentieuse, mais il a beaucoup de chance. Il a choisi une Asma. خويا العزيز، إن شاء الله نربح عليكم que du bonheur. عطونا تولويل عليهم. Merci. عليك بالهنا وطمن عليك غضبان، ما نزيد ندير في بالي، ما نزيد ندير فيك الأمان، يلي ظنيتك غزلي عاكل وسيفي بالزمان. آه يا عبد الله الغالي، ما تزيد توجد حتى إنسان شبالي يكون بحالي لو تقرأ عبر مريم مناسبة خيالي، مريم مناسبة بالوالد، الله الله، باب الفرح، bien sûr، surtout العروس والعروسة. أنا حكيم. درتها يماك، درتها يماك، يماك اللي درتها بالعاني، على بالي يماك مازال حكاية مريم الدار. كيف؟ واش كاين؟ كيف واش كاين؟ دوك ما كفاش الاول خير، دوكا مريم. مدام اصلا راكي complice مع يماها، بحثك يماها وشكون بحثك مدام؟ خويا مبروك عليكم العرس. الله يسلمك Je مدام. m'excuse pour tous les gens qui sont là présents, mais moi je pars. لا مدام سامحيني سامحيني، اذا بحثتك يماها فضيلة c'est pas un problème. Oui يماها اللي بحثتك tout simplement. En plus c'est راكي تضحكي مدام، normal جاتني نص الليل. عليه همي. تحكيش. جاتني نص الليل مدام وتضحك عليا وتشفي فيا الناس. شوفي فيك الناس. Tout simplement انا اعتبرها انا هذه مسخرة ليا، سمحي لي هكذا. شكون مريم؟ ما تقوليش ما على بالها. شكون مريم خويا؟ شكون مريم؟ شكون مريم؟ انا قلت عليك الهنا والضمان. مريم c'est المرا la femme تاعي اللي divorcيت انا معاها tout simplement هكذا. حنا عندنا livret de famille تاعكم خويا. كيفاش؟ حنا عندنا livret de famille تاعكم. Non سامحني. خويا وين على بالك؟ Qu'est-ce que je vois un complot maintenant. انت اللي قلتي لها قولي مريم. خويا هذه قالت لك، هذه. خويا لا حتكمل هكذا هذا des fiançailles. Non سامحيني مدام، سامحيني يا مدام. خلاص اسمع. Non ماشي كيما هاك، ماشي كيما هاك. اذا تجي تغني في تخدمي في صف الليالي. عيب même auprès de mes musiciens، والله العظيم غير راني حاشمه يا ناس. على بالي صاي. لا مدام بدات 27 سنة نديك كيف على خديك en plein public. هيا مشينا وراسك. Non. خلاص ما كاين والو. صح ما دارت والو، ما دارت والو. على بالي بلي ما دار. انا ما نغنيش، انا باش نغني دركا انا ما نغنيش، نوض لها ديري هنا ما نغنيش. لا حول ولا قوة الا بالله العلي يا خويا العزيز. هنا كي تجي دير لنا مشاكل هذا مريم بعد شكون؟ هي خيرت. Caméra cachée. يعطيك الصحة. دهشت كي شفت اسماء تضحك، من بعد عرفت بلي كانت الخلعة قتلتها. اسماء ما امنتش بلي هذاك العرس ما هو الا سيناريو. الخطرة الجاية نوصيك قبل ما تغني demandez l'historique تاع العروسة والعريس، هكذا ما تغلطيش. سلام. يعجز اللسان عن التعبير، يعني مرتين تصور مرتين. بصراحة مانيش عارفة واش نقول، ما كانش عندي شك بلي caméra cachée، mais واش نقول لك، bravo encore une fois. Mourad Zeroni va me le payer, ça je le jure.